بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هوضح بعض الحاجات الخاصة بدرسين الاسترايدور والتراكيوستومي. أول حاجة بالنسبة للأناتومي، فأنت عندك دلوقتي هنا ده شكل اللاركس، عندك دلوقتي ده الثيرويد كارتليج وده الكريكويد كارتليج، وبينهم في حاجة اسمها كريكو ثيرويد ممبرين. ماشي طيب. طبعا عندك هنا التراكية موجودة تحت اهيت، وبعد كده عندك هنا البرونكاي والبرونكيولز واللنجز. ماشي. بعد كده عندك في درس الاسترايدور كان بيقول لك دلوقتي هنا الفرق بين الانسبيراتوري والاكسبيراتوري استرايدور على حسب المكان بتاع الاوبستراكشن او الليفل. يعني مثلا في عندك دلوقتي حاجه اسمها لارنجيال فنتريكل، ماشي كده بالشكل اللي موجود قدامك كده. طيب في حاجه فوقيه بقى اسمها سوبرا جلوتيك سبيس، وفي حاجه تحتيه اسمه سب جلوتيك سبيس، ماشي اللي ما هو موجودين قدامك دول كده. وده اللي هو اللارنجيال فنتريكل. طبعا التراكيه موجوده تحت. لو انا قلت لك مثلا اللي حصل اوبستراكشن في السوبرا جلوتيك سبيس يبقى بيعمل انسبيراتوري سترايدور. لو حصل اوبستراكشن في السب جلوتيك سبيس مثلا والتراكيه يبقى يعمل هنا بايفيزيك سترايدور. طب لو حصل اوبستراكشن تحت بقى في البرونكاي مثلا ولا حاجه يبقى يعمل ايه؟ اكسبيراتوري سترايدور. تمام. يبقى على حسب الليفل والسوبرا او السب جلوتيك سبيسز فاحنا عندنا انواع من السترايدور. بعد كده بيقول لك من ضمن الكومبنساتوري ميكانيزمز لما بيبدا يحصل هايبوكسيا اللي انا بحاول اعوض، فبتلاقي هنا الايلا نيزاي كده وركينج ايلا نيزاي، بتلاقي اللي هو مناخيره مفتوحه كده عشان يدخل اكبر كميه من الاكسجين. وبيحصل له كمان ريتراكشنز في الاماكن دي، يعني مثلا سوبرا ستيرنال ريتراكشن، ماشي، او سوبرا كلافيكولار في الاماكن دي، او ممكن مثلا هنا سب ستيرنال او سب كوستال، بتلاقي الاماكن ديت داخله لتحت، او انتر كوستال كده بين الضلوع وبعضها. فبتلاقي الاماكن ديت داخله لجوه كده، معناه ان في نيجاتيف بريشر جوه السوركس شادد الحاجات ديت ناحيه جوه، كمحاوله من النيجاتيف بريشر ده اللي هو يدخل اكبر كميه من الاكسجين من بره لجوه. ماشي. من ضمن الاسباب اللي ممكن تعمل سترايدور هو لو في مثلا باراليسيز على مستوى الفوكال كوردز في الباراميديان بوزيشن، فبتلاقي كده ان الفوكال كوردز بص كده مقربه كده في الباراميديان بوزيشن، فقافله الطريق، المكان هنا يعتبر ضيق، فبالتالي يحصل ايه؟ يحصل بارشيال اوبستراكشن يؤدي الى سترايدور. ماشي. ندخل بعد كده على التراكيوستومي. طبعا ده شكل هنا التراكيوستومي تيوب زي ما موجوده قدامك كده. طبعا لو بصيت فوق كده هتلاقي الثيرويد كارتليج، بعده هنا عندك هنا الكريكو ثيرويد ممبرين. ماشي. اللي بالمناسبه لو دخلت فيه تيوب كده من هنا يبقى اسمها كريكو ثيروتومي. ماشي. بعد كده عندك الكريكويد كارتليج، يبقى اعتبر كده احنا خلصنا اللاركس. ادخل بعد كده على التراكيه، لو فتحت فيها كده ودخلت تيوب فبقول عليها تراكيوستومي تيوب. انا دلوقتي عامل شق في القصبه الهوائيه. تمام. طبعا ورا بيكون عندنا الاسوفيجاس، ودي هنا التراكيه موجوده اهيت، انا مدخل التيوب اهيت في التراكيه. ماشي. وفوق عندك الفوكال كوردز، وعندك اللاركس والابيجلوتس، وكمان هنا الايه الابر ايرواي. بالمناسبة بعد ما بتعمل عملية التراكيوستومي انت بتثبت دلوقتي التراكية في مكانها او بتنزلها لتحت شوية كده، فبالتالي هنا الابيجلوتس ده ما بيكونش شغال كويس بعد العملية، فبتستنى 6 ساعات لحد ما ينزل كده ويعمل كومبنسيشن، وتلاقي اللي هو نزل كده، فبالتالي يمنع اي اكل اللي هو يدخل في ريسبيراتوري باسج. فاستنى 6 ساعات بعد العملية ما تاكلش اي حاجة اورال لحد بس ما الابيجلوتس ده ينزل لتحت شوية كده. ماشي. بالنسبه بقى للانواع بتاعه التراكيوستومي فهي على حسب دلوقتي هنا المقارنه بالاثمس بتاع الثيرويد جلاند. الثيرويد جلاند ليها جزء كده رايت وليها جزء ليفت وبينهم الاسمس. والله ممكن اعمل هنا التراكيوستومي فوق هنا كده، فتحه هنا فوق كده في الفيرست والسكند تراكيال رينجز، فبقول عليه هاي تراكيوستومي. بس لو تلاحظ كده انا قريب من كريكويد كارتليج اللي هو يعتبر كومبليت رينج، فلو حصل فيه انفلاميشن هيضيق فيحصل لارنجيال ستينوزس، فدي مشكله الهاي تراكيوستومي. او ممكن اعملها ورا الاسمس، ابدا اعمل ديفيجن للاسمس كده واعمل هنا التراكيوستومي وراه، دي افضل واحده الميد تراكيوستومي. او ممكن تحته تحت الاسمس كده في اللي هي الخمسه والسته اللي بقول عليها لو تراكيوستومي، بس ديت اسوأ واحده عشان بيكون عندك طبعا الايبكس بتاعت اللنجز موجوده كده على الناحيتين، فممكن تعمل لها انجري، وعندك بقى الفينز والحاجات دي. التكنيك بتاع التراكيوستومي انت بتعمل طبعا الانسيجن ده فين؟ بص، ميد واي في منتصف المسافه بين الكريكويد كارتليج من فوق وبين السوبرا ستيرنال نوتش من تحت. في منتصف المسافه كده، يا اما تعمل كده ترانسفيرس انسيجن اللي هو او هوريزونتال بالعرض، وده يعتبر شكله افضل يعني، بس الاسرع منه تبدا تعمل فيرتيكال انسيجن كده اللي هو بالطول بتوين الكريكويد كارتليج من فوق والسوبرا ستيرنال نوتش من تحت. وديت اشكال تانية للانسيجنز اللي انت ممكن تعملها.
او ممكن دلوقتي الفتحه اللي انت بتعملها في التراكيه ممكن تاخد مثلا الشكل ده كده، او ممكن تاخد الشكل ده بتكون عامله زي الشباك كده، بحيث ان انت بتفتحه فينزل لتحت كده وتربطه مع السكن من بره، او ممكن يكون شكل حرف اي، او ممكن يكون شكل حرف اتش. ففي اشكال كتير، ولكن الشكل اللي هو ذكره في الكتاب هو السيركولار، مجرد بس هعمل فتحه كده دايره وخلاص. بص كده، ده شكل الهوريزونتال انسيجن اللي انت بتعمله في منتصف المسافه بين الكريكويد والسوبرا ستيرنال نوتش. ده شكله بالظبط كده ماشي. اما ده بقى شكل الفيرتيكال انسيجن، طبعا هنا بيكون بطول المسافه بين الكريكويد وبين كمان السوبرا ستيرنال نوتش. ده اسرع بس شكله وحش، زي ما موجود قدامك كده. المفروض اللي انت لما بتفتح على السكن بقى والفاشيا اللي تحتيه بتلاقي قدامك بقى اللي هو الايه، الماسلز، الاسترنوثايرويد ماسلز او بري تراكيال ماسلز بقى. وطبعا قبلهم البلاتيزما والحاجات ديت تعمل لهم ريتراكشن زي ما انت شايف كده قدامك، اللي انا شاددهم كده على الناحيتين كده لاترال. وهتلاقي قدامك مين بقى؟ الاسمس بتاع الثيرويد كده ماشي. نفس الفكره بالظبط كده، انا بعمل ريتراكشن للعضلات لحد ما اوصل دلوقتي الاسمس بتاع الثيرويد. تمام كده، بوصل الاسمس ده، ببدا اللي انا اقطعه من النص كده عشان اوصل للتراكيه وراه. لو بصيت بقى على الطريقه اللي انا بقطع بيها الاسمس، انا دلوقتي هنا قطعته من النص، فانا عندي هنا حته يمين وحته شمال، بس قبل ما اقطعه لازم اكون ماسكه هنا عن طريق ايه؟ عن طريق اللي هو الكوخر فورسبس اللي هو كلامس. بص كده انا ماسكه كده زي ما تقول كده بمنقاط على الناحيتين، وبعد كده رحت قاطع من النص. بعد كده باجي هنا بايه؟ باجي بخيط اروح لفه كده ورا الايه، ورا الفورسبس كده، اروح لفه او مدخله كده، بص كده بالطريقه دي، واروح مدخله كده في الحته دي، واروح مطلعه الناحيه التانيه، واروح عقده هنا كده ماشي. والناحيه التانيه اروح مدخل الخيط من ايه، من حته الاسمس ديت، واروح لفه كده وعقده ماشي. وبعدين اشيل الفورسبس بتاعي بقى خلاص. يبقى انا كده ايه، ربطت الاسمس على الناحيتين عشان امنع ان في اي ثيروكسين مثلا يدخل السيركيوليشن فيعمل ثيروتوكسيكوزيس او اي حاجه من دي ماشي. بعد ما خلاص بقى وصلت دلوقتي اللي انا عملت دلوقتي هنا ديفيجن للاسمس، او هنا مثلا هو لو تحت الاسمس بيعمل له ريتراكشن لفوق، مش لازم يقطعه. المهم ببدا اوصل للتراكيه، باخد كده ايه، باخد كده سيركولار بورشن منها واقطعه. وطبعا قبلها بكون حائن مثلا ليدوكين او اي مخدر عشان امنع ريفلكس كافينج ماشي. وابدا دلوقتي ادخل التيوب بعدها. طبعا ديت انواع واشكال التيوبز اللي عندك، او التراكيوستومي تيوبز، طبعا في منها اللي ليه كف وفي اللي ملوش وهكذا. طبعا ده الاستراب اللي بيتعلق على الرقبه بعد ما تركب التيوب. بصوا يا جماعه، ديت شكل اللنجز في الاطفال الصغيره، الايبكس بتاعتها بتكون فوق كده. فلو انت بتعمل مثلا هنا تراكيوستومي هنا كده مثلا، ممكن تعمل انجري للايبكس بتاعت اللنج وتعمل هنا نيوموثوركس. حاجه كمان عايز اوضحها هي حاله الاكيوت بالمونري ايديما. المفروض لو واحد عنده هنا لونج ستاندنج او برولونجد اوبستراكشن، بيكون عنده نيجاتيف بريشر في الثوركس، كمحاوله منه ان النيجاتيف بريشر ده يدخل اكبر كميه من الاكسجين. فالنيجاتيف بريشر بيكون شادد كده على الالفيولاي زي البالونه ونافخها تمام. طيب لما بيحصل بقى اللي انت بتعمل تراكيوستومي، بتحول دلوقتي النيجاتيف بريشر ده الى بوزيتيف بريشر، فبيكون ضغط على مين بقى؟ على الالفيولاي. فيكون عندها دلوقتي هنا ضغط ايه، نيجاتيف كده، يشد من الكابيلاريز، يبدأ يرشح فيها فيعمل بالمونري إديما ماشي.